اللهم أبدل قلقي سكينة، وهمي انشراحا، وسخطي رضا، وخوفي طمأنينة. اللهم أبدل عجزي قدرة، وضيقي فرحا، وعسري يسرا، وضعفي قوة. اللهم أياما كما نحب، وحالا أفضل، وهما بقدرتك يرحل. اللهم لا تجعلني أطرق بابا ليس لي، ولا تسمح لحب ناقص أن يدخل حياتي، ولا تعلق روحي بما ليس لها. اللهم فرحة لا حزن بعدها، وكرامة وحرية لا قيد يمنعها، وعزة نفس لا إنسان ولا موقف يزعزعها. اللهم راحة بال، وبعدا عن القيل والقال، وبعدا عن هوان الحاجة والسؤال، وثباتا على السكينة بعيدا عن تقلب الأحوال. اللهم حياة كريمة لا إهانة فيها ولا إذلال.